بسم الله، غنبدا على بركة الله. المتبعين كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم على خير؟ اموركم على خير؟ تمنيت من الله تكونوا على خير. تحية لكم خارج المغرب وداخل المغرب. بديت معكم في البداية باش تستافدوا ان شاء الله من المسمن المعمر، كما بغيتو تعمروا باي حشوه. هاد الحشوه كما كتشاهدوا فيها الطون، ال vermicelle مخاوين عليه الماء طيب مقطعين، ال champignons noirs، الزيتون مقطع، فلفل افر وخضار خيزو، وفي الخضار كلها مستوطيه بلقامه الحوت. والمهم المسمن هو هذا اللي déjà مربع، مسمن عادي مربع صغير، ولكن نتوما كتشدو كتعاودو تقرصو مزيان طواله. انا غنمشي نوريكم كيفاش. دابا غنشد لكم الفيديو تتابعوا معنا ان شاء الله. دابا يلاه بدينا، كتشدو بحال هكا، كتضربوا بالموس بحال هكايا دوك الضربات طوالات، وكتلووا المسمنه ديالكم كتقادوها، تشدو بحال هكا. هذه فيها الزيتونه، عاوتاني نوريكم كيفاش. هذه مسمنه مربعه. نوريكم الزيتونه. دابا كتمشي طواله بحال هكا، كديروها طواله. كتقطعوا بيديكم. باش ملي كتخبط باش كتعطيكم ديك الحلة بحال هكا، كتهزو ديروا وحده فوق وحده. ديروا الزيتونه كحلة، ديروا الزيتون الكحل، كديروا لها بحال سميتها بحال هكا. وهذا المسمن مربع حتى هي بحال هذا المسمن بحال هذا، ولكن كتشدو كديروا بحال هكا. متبعين كما تابعتوا، هذا الاناء كبير بحال هكا. دابا هذا الدقيق وكديروا فيه الماء مزيان وكيطرب مزيان. هذا الورقة ديال البسطيله، كتخلط مزيان مزيان. تخلطوا بيديكم مزيان مزيان بحال هكا، عاد تضربوها، غتعطيوها الخبيط مزيان بحال باغي نديرو الشفنج. مسكين كنعجن بيدي، الدراري صنايعيه دور الورقة. وغنوريكم حتى الورقة كيفاش غتضرب. دابا الورقة كتعجن بحال هكا، كديروا الدقيق والماء، ما كدار فيها لا ملح لا والو. كتبداو ديروا في الماء وتضربوا. المشاهدين كيف ما شاهدتم، اللي شاركت معكم العجينة ديال الورقة. المهم دابا تشاركت معكم ملي سخنوا السواني ديال النحاس، دابا تشاركت معكم ان شاء الله ضريب الورقة. هذه هي ضريب الورقة كيفاش كتهزوا بحال هكا العجينة. كتشدو بحال هكا، كتشدو. كتشدو كتضربوا بيدكم الدقيق، الورقه، قلت لكم العجينه، سمحوا لي، عفوا. مقالي سخان بزاف. حتى الليلة نصاوب، الليلة انا مسالي غنصاوب العصير، الليلة مسالي غنصاوب، راه انا اللي غنوجد الطابله الليله. ريح. والله العظيم تنعاون. انت البارحة كنت عندي بسطيله، عطاتك العافيه، سخوني بزاف، نقص. غنقص. نقص. قلت اليوم اللي غتسوق تسوقين البيت، تسوقين الباطون. انا حط لي، انا غنصايب لك كلشي موجود. يعني على السين الله فيا اليوم غديري داكشي بالعشق والشهيوات. مرحبا. انا تيك توك ديالك راشد. شنو؟ لا لي تيك توك ديالك اصاحبي. من الواتساب عاد. اذا عندك نمرتي. انا ندخل عاد. نمرتك مشات ليا. انا ندخل عاد. دابا كتشدوا الورقه، هي بانت لكم كيفاش، انا نوريكم كيفاش كتزيت، ما وريتكمش كيفاش كتزيت. هنا كاين الزيت، سلام. لا حفظك سي، الله يكبر بك. الحمد لله، الله يسلمك خير. اها غادي صاحبي ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. مرحبا مرحبا. لين في ديك الصواني السخونيه كضرب هنا ملي كيحيدها كدهن بالزيت باش تجي ما ماشي باش ما تقصاش، بس باش تبقى رطبه في الطياب. هذه هي العجينة درت هو كيجاوب ورقه. وراه كنصور ديالو بصح، قال لي راه التليفون. مشاهدين، هذا الكريب كيعمر بهذاك les dindes ديال الدجاج مشحر، السوريمي وسميتو و fromage. دابا كيما كتابعوا معنا بحال هكا وكيجي داكشي زوين رائع، يا سلام. مازال غنشارك معكم العجينة ديال الكريب وكلشي. البرايوات ملي خرجوا من الفران مالحين كما كتشاهدوا، كنشدو وكنديرو فيهم فرماج بحال هكا من الفوق. ضروري خاص يدار من فوق من الفرماج، الفرماج والمعدوس مقطع. هنا كاين المسمن هذاك اللي شاركت معاكم طاب، هو هذا دخل الفران. وهذا مبسيطلات مالحين. المشاهدين دابا كما كتابعوا معنا السيجار، راني ما كنسقمش، نبغي نقول لي هذيك الكلمة تاع نيريم ولا جي يقولوا لي راه كاع ما كنسقمها. كنقليو بحال هكا فيهم، كيتفندوا هنايا في les chapelures. وكاين هنايا سميتو الحبة السوداء، هذوك البسيطلات. فيها الحبة السوداء. اش نديرو حنا؟ حبه زرقاء. كنحرك فيها من قبيلة. كنحركو حنا، كنحركو وما الدجاج. كنخلط هذاك سميتو، راه كنحركو بالدجاج لا واحد الجنب. المشاهدين كيف ما شاهدتوا، هذه الكفتة ديال الدجاج درت معاها شوية العطريه اللي قامت الحوت واللي قام اللي شاطت لي من هاد الدجاج، درتها هنايا وسوطيت بها الكفتة والزيتون وال champignons وال vermicelle وكنخليها تبرد. ودابا غنعمر الدجاج. دابا عندي الدجاج هو هذا اللي درت ليه المارينه، وهذه الحشوه كنبرد فيها تبرد ان شاء الله. نعمر الدجاج.